كل عام وانت بخير. Happy New Year. ما اجوا الاصدقاء تبع العيد؟ ما حدا بين. بتقبلني صديق؟ Happy New Year. يعني هلا صار عيدك هو عيدي. عيدي امين طار وخايف يجيبوه لهون. شو بده يجيبه؟ لانه اللي بصير عليه انقلاب مصيره يا التربة يا الحبس، ونحن بالقاووش عنا ما بقى في محل. مدري مشينا بعكس الدنيا، مدري كبارة بتاكل صغارة، قسوتها نار بمحبتنا نطفي بإيدينا نارا. مرحبا ابو عنتر. اهلين اهلين، شو هالصدفة يا انسة؟ اليوم صار عيدي بعيدين. لا مو صدفة، تحسين كثير بيعتذر لانه ما قدر يجي، لانه عنده موعد مع مدير الاوتيل مشان العرس، فبقى بعتني بالنيابة عنه. هلا العرس صار اهم من عيد الصداقة؟ والله ما بعرف، هي شغلة بينك وبينه. على كل شو هو وشو انا؟ ما بصير، شنو كل شيء لحاله. تفضل، Happy New Year انت وهو. Happy birthday اخي تحسين. تفضل، حبيت اجيب لك بطاقتك بايدي. يسلموا. قولي له لتحسين بيك خليه يلاقي لنا عروس، شنو صار هو متجوز 3 مرات وانا لحد هلا ولا مرة. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.